السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بمتابعين قناتي الكرام، قناة عبد الكريم قاسم. كثير من الأخوة والأخوات يتساءلون عن كيفية عمل مونتاج الفيديوهات في اليوتيوب وغيرها من الأماكن. طبعا هناك الكثير من الوسائط والبرامج التي تستخدم لغرض تعديل ومونتاج الفيديوهات. من ضمن هذه البرامج المستخدمة برنامج الفيلمورا 9 الشهير. كما تشاهدون هذه هي الواجهة الرئيسية لبرنامج الفيلمورا 9. طبعا هنا هذا المكان مخصص لإدراج الصور وفيديوهات وكذلك الأصوات التي ترغب في دمجها وعمل مونتاج لفيديو جديد. طبعا هذه هي المكان المخصص لعمل المونتاج أو التعديل للفيديوهات ودمج الصور وإضافة التأثيرات وغيرها. كذلك هذه هي المهام التي تقوم بعمل تعديلات أو إضافات للفيديو، مثل إضافة صوت، إضافة titles, transition effects and also elements. يعني تضيف عناوين وكذلك تأثيرات صوتية، تأثيرات في الأنيميشن للصور التي تدمجها أو الفيديوهات التي تقوم بتجميعها مع بعض لإنتاج فيديو، لعمل الفيديو النهائي الذي ترغب بإنشائه. طبعا نقوم بالذهاب إلى جوجل and بعدين نكتب فيلمورا 9 كما هو واضح. طبعا سأترك لكم جميع الروابط الخاصة بتنزيل البرنامج وكذلك الروابط الأخرى التي سنستخدمها لاحقا في البرنامج. طبعا نقوم بالضغط على زر فيلمورا 9. سيقوم بأخذنا إلى نافذة جديدة. كما تشاهدون هناك كثير من الخيارات عن هذا المنتج. سنختار خيار تنزيل، وتحت خيار التنزيل هناك خيارات عدة مثل تنزيل منتج فيلمورا 9 وفيلمورا برو. طبعا نحن تحميل برنامج فيلمورا 9، وهذا البرنامج يمكن استخدامه لأنظمة الويندوز وكذلك أنظمة الماك. سنقوم بالضغط على هذا الزر وسيقوم بتنزيل البرنامج. طبعا أنا لن أقوم بالضغط على تنزيل مرة أخرى لأنني قد حملت هذا البرنامج مسبقا. بعد الانتهاء من عملية تحميل وتثبيت البرنامج كالمعتاد نقوم بفتح البرنامج. طبعا كما أسلفنا سابقا بأن هذه هي الواجهة. سنقوم بعمل فيديو صغير حتى نوضح لكم كيفية عمل وحفظ هذا الفيديو. وطبعا الموضوع هنا ليس شرح كيفية عمل مونتاج بصورة موسعة لفيديو، وإنما هو بعد أن تعمل مونتاج للفيديو كيف تستطيع أن تحفظ الفيديو بدون ظهور العلامة المائية، كما لو أنك اشتريت برنامج الفيلم بفلوس. طبعا نستخدم زر هذه المنطقة لإدراج بعض الصور والموسيقى. طبعا بعد الانتهاء من عملية المونتاج لهذا الفيديو نقوم بتشغيله. لنفرض مثلا أننا الآن سعيدين بما قمنا به من فيديو. طبعا هذا الفيديو صغير، هو فقط لتوضيح كيفية التخلص من العلامة المائية لبرنامج فيلمورا أثناء التعديل وعمل مونتاج للفيديو. الآن نقوم بحفظه عن طريق الضغط على زر Export. كما تشاهدون هنا بأنه يطلب منك التحديث للبرنامج، وكذلك يعرض لك ما هي العروض تحت كل بند. طبعا هنا إذا أردت أن يكون البرنامج مجانا، ولكن تلاحظ أن العلامة المائية تكون ظاهرة أثناء عملية المونتاج، وهذا غير ملائم تماما. طبعا للتخلص من العلامة المائية والاستفادة من البرنامج بصورة كما لو أنك قمت بشرائه نضغط هنا. بعد ذلك نذهب إلى if you have a license code please click here. نضغط هنا. بعد ذلك نقوم بوضع licensed email and activation code.
طبعا سأضع لكم هذه البيانات في صندوق الوصف أسفل الفيديو. ننسخ الإيميل، وننسخ كذلك الأكتيفيشن كود. طبعا ننتبه هنا، قبل أن تقوم بعملية الضغط على الأكتيفيشن يجب عليك أن تقطع الاتصال بالإنترنت. بعد ذلك تقوم بالضغط على زر Activate. كما تلاحظون هنا بأنه يقول بأنه تم التسجيل بنجاح. نضغط هنا، لا يوجد إنترنت، وبالتالي نضغط مرة أخرى على Export. طبعا ستظهر هذه القائمة والتي تحتوي على اسم الملف، اسم الفيديو، وكذلك مكان حفظ الفيديو، وكذلك الريزوليشن تبع الفيديو، دقة الفيديو. نضغط مرة أخرى على زر Export. كما تلاحظون هنا أنه يتم الحفظ، ويكون الفيديو الآن قابل للنشر في أي وسائل التواصل الاجتماعي أو أي فيديو أنت تحب أن تصممه. شكرا لمشاهدتكم، وأتمنى من الجميع الاشتراك في القناة وتفعيل زر الجرس والإعجاب، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.